ايوا كي داير؟ كيف غادي مع امور الخدمه؟ والحمد لله مزيان، كنمشيو للخدمة نجيبو بزاف ديال الذنوب وشوية ديال الفلوس. ومالك على هاد الحاله؟ وراك غير كتدخل الخدمة كتلاقى مع شي نماذج كتقول مرحبا بالذنوب. الله يهديك اصاحبي، اش داك لشي نماذج؟ اخدم غير خدمتك. ما قلتيش ليا شنو شاد في خدمتك؟ شاد راسي نسلخ شي واحد. اودي خدمها بضميرك ويكون خير، ماشي ضروري تخدم بضمير، المهم هي تكون داير بهجة في الخدمه. وكيفاش زعما؟ الا بغيتي تبان خدام خصك تبقى تمشي وتجي وتحرك بالزربه، واخا تكون غادي تجيب القهوه. هذا راه كيتسمى غش. الغش هو ملي كيقول لك شي واحد صبر معانا انت راه ولد الشركة مزيانه، هذا دليل على انك خدام مزيان. انت شنو خدام؟ الا كنت ولد الشركة يعطيونا حقي من فلوس امي. وهاد الخدمة عندكم نتوما صعيبة، شنو خاصها زعما؟ واش الخبرة ولا التجربة ولا شنو خاصها؟ لا لا لا، هادشي démodé. كاين واحد اللاعب ليبي سميتو محمد طبال، وواحد اللاعب مغربي سميتو مهدي بن عطيه، هادو هما اللي خاصين الخدمة. هضره خاوية، دير كيما قال رشيد الوالي، ما تيقش وما تخافش، ونزيدك عليهم انا وما ديرش. اودي اللي كيخدم ديما كيمشي وكيبدل العتبة بالسكات، وهي لا سكتي ومشيتي في حالك ما الخدمة واقفة عليك.